بنشوف بطتين اخوات لكن بيكون باين عليهم انهم حاسين بالملل. ساعتها بيقرروا يكتشفوا العالم وبيسيبوا البحيرة وبيطيروا، لكن في طائر مفترس بيهاجمهم وبيوقعهم في الغابة وبيحاصرهم الطائر المفترس هو وصحابه. وكل ده بيطلع قصة خيالية وبيحكيها لهم والدهم اللي بنعرف ان اسمه ماك، وبيحكي القصة دي لأولاده علشان يخوفهم من فكرة انهم يبعدوا عن البحيرة.